أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله ولقد آتينا داود وسليمان علما ولقد آتينا داود وسليمان علما. ولقد آتينا إن إبراهيم ولقد آتينا إبراهيم ولقد آتينا داود وسليمان لله حنيف سليمان ولقد آتينا داود وسليمان علما. शुरू डाउन से ज्यादा बड़ा लाउड बात नहीं पहले स्टार्टिंग ولقد آتينا داود وسليمان علما. وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. وورث سليمان हमारा पहले बयाती असली था, दूसरा बयाती हैया, तीसरा भी आएगा नवा. وورث سليمان وورث سليمان داود وقال وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس وورث سليمان وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس
علمنا منطق الطير علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين إن هذا لهو الفضل المبين وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون حتى إذا أتوا على واد النمل لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون فتبسم ضاحكا من
أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا برحمتك في عبادك الصالحين. فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي
شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. لأعذبنه عذابا شديدا لأعذبنه عذابا شديدا لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين. فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ فمكث غير بعيد فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين.
فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ وجئتك من سبأ بنبأ يقين صدق الله